من المسائل التي يحتاج الناس فيها إلى معرفة مسألة سجود السهو. كثيرون يسألون عن سجود السهو كالشيخ عبد القادر بن ترجم رحمة الله عليه يبدع في هذا المجال. يعني أتذكر ونحن تلاميذ في المعهد في السبعينات وهو يلقي درسه يوم السبت والجمعة أو يوم السبت والأحد بين العصر والظهر، الظهر والعصر، ومخصص يوم السبت للفقه. يعني ما سمعناه منه وكنا مشتاقين لذلك، لأننا هذا هو المورد الوحيد عندنا تخرج الدراسات الرسمية. سجود السهو هذا ولا موجود في برامج المرحلة الإعدادية، لكن في ذلك الوقت لا كنا نعرف لا سجود سهو ولا سجود غير سهو. سمعناه من الشيخ عبد القادر فهو يفصله تفصيلا ويطبق أحيانا أمام المصلين. وتقريبا بعد ذلك حتى في دراساتنا بعد ذلك ما ازددنا علما في شيء مما كان الشيخ يلقيه إلا في مسألة الاختلاف بين المذاهب لا أكثر ولا أقل. هو كان يعني يقدم هذا الفقه على المذهب المالكي. مسألة سجود السهو فيها مذهبان رئيسيان: مذهب يسجد قبل السلام في الزيادة والنقص، سواء زدت في الصلاة أو نقصت فيها سجود السهو يكون قبل السلام. الشافعية والحنابلة إلى حد ما، لكن الحنابلة عندهم بعض الصور بعض الحالات يسجد بها البعد التي وردت فيها أحاديث خاصة. الإمام أبو حنيفة رحمه الله السجود عنده بعد دائما وأبدا بعد السلام، مع العلم أن الإمام أبو حنيفة رحمه الله ينفرد عن بقية الأئمة في موضوع الخروج من الصلاة بالتسليم. يقول الخروج من الصلاة بالتسليم ليس واجبا، بأي هيئة وبأي حالة خرجت من الصلاة تعتبر صلاتك صحيحة. لكن هذا الكلام يعني مستحب عندهم من السنة أنك تخرج من التسليم والسلام عليكم مرة أو مرتين. لكن لو خرجت من التسليم، لأن الإمام ابن حنيفة لو أنا صليت وأنهيت التشهد ولم تقل السلام عليكم، اشتغلت بشيء يضرك أن تريد السجادة، خلاص انتهت صلاتكم. لكن هذا عند الجمهور لا يصح، لأن الحديث واضح أن الصلاة تحريمها أو إحرامها التكبير، وأن التحلل منها والخروج منها التسليم. وبالتالي يرون السلام واجبا من واجبات الصلاة، لا يتعمد المؤمن تركه، على خلاف بينهم من يسلم تسليمة واحدة أم تسليمتين. مالك يقول بالنسبة للمنفرد الفرد الذي يصلي وحده أو الإمام يكتفي بتسليمة واحدة، ويرى أن المأمور أحيانا يسلم 3 تسليمات: تسليم على اليمين، تسليم إلى الأمام على الإمام، وإذا كان على يساره يصلون يسلم أيضا على يساره. يعني المأمور يجب يسلم 3 تسليمات: التسليمة الأولى على اليمين، الثانية على الإمامين، والثالثة إن كان عن يساره أحد سلم تسليمة ثالثة، وإن لم يكن على يساره أحد اكتفى تسليمة اليمين والتسليمة على الإمام. هذا بالنسبة للمأمور. أما المنفرد سواء كان إماما أو شخصا يصلي وحده فإنه هو الإمام مالك يكتفي بتسليمة
واحدة. نرجع إلى سجود السهو. أقوال العلماء فيه كالتالي: هناك من يرى أن سجود السهو يكون دائما قبل السلام، وهم الشافعية والحنابلة إلى حد ما، مش في كل الحالات. الأحناف يقولون بعد السلام. التفصيل الدقيق في الواقع في سجود السهو هو في مذهب الإمام مالك رحمه الله، ووضع قاعدة وهي أن الزيادة يترتب عليها سجود بعدي، والنقص يترتب عليه أو عنه سجود قبل. قاعدة مضطردة. الحنابلة في بعض الأحاديث وردت في حالات ذكر فيها السجود البعدي، قالوا هذه يسجد فيها البعدي، وإذا الأصل عندهم عند الشافعية السجود يكون قبليا. إذا معنى عرفنا هذا المذهب المعتمد عندنا مذهب أهل المدينة، مذهب الإمام مالك رحمه الله الذي فصل في هذا الموضوع، وقل الزيادة يترتب عليها سجود بعد السلام، والنقص يترتب عليه سجود قبل. لو أن إنسانا كبر تكبيرة الإحرام ودخل في صلاة الظهر مثلا أو في صلاة العشاء، هذه السرية والجهرية، قرأ فاتحة الكتاب، من السنة المؤكدة أن يقرأ بسورة، سواء كان في صلاة جهرية ولا في صلاة سرية رباعية سرية ظهر وعصر. لو أن الشخص سهى قرأ الفاتحة فقط وعوض أن يأتي بعدها بالسورة ركع مباشرة. يقول سلم مخرج من الصلاة؟ لا، أصل صلاة كمل صلاتك، ولكن في التشهد الأخير قبل أن تقول السلام عليكم تسجد سجدتين قبل السلام يجب هذا النقص. هل إذا سجدت سجدتين قبل السلام تعيد قراءة التشهد أم مباشرة بعد السجدتين تسلم؟ رواية ابن القاسم عن الإمام مالك والرجحة أن بعد أن تسجد سجدتي السهو في القبل أو في البعد تأتي بالتشهد بجزئه الأول إلى قوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم تسلم. عند غير ذلك بمجرد ما تسجد ترفع من السجدة الثانية تسلم مباشرة. عند الحنابلة إذا سجدت السجود القبلي ورفعت من السجدة الثانية قلت الله أكبر مباشرة تسلم. عند الإمام مالك رحمه الله لا تسلم مباشرة، وإنما تقرأ التشهد إلى جزئه الأول وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم تسلم. سورة أخرى من سورة النقص، إنسان يصلي في صلاة رباعية، صلي بالظهر، صلى ركعتين الأوليين بالفاتحة والسورة، وعوض أن يجلس التشهد الأوسط ثم يقول الركعتين الأخيرتين قام مباشرة إلى الركعة الثالثة نفق الركعة من المقام. هل يعود؟ لا، هذه السنة مؤكدة وانتقلت إلى الفريضة إلى الواجب، فلا تعود من الواجب إلى السنة. كيف الصلاة؟ تشوف 4 ركعات على بعض، لكن قبل أن تسلم تسجد السجود القبلي، سجود السهو القبلي، تجبر صلاتك ترقعها بسجدتين ثم تقرأ بعدهما التشهد إلى قوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وتسلم. إذن هاتان صورتان لسجود السهو
في حالة النقص. أيها الإخوة، نحب نقول لكم حاجة، نحب نعود إلى مسألة الفرائض. كنت ألقيت فيها بعض الدروس، وهي مسألة ليست سهلة. الفرائض هذه الناس يجدوها جمعا مطلقا، ولأنها علم صعب، هي فقه. لكن حتى في الجامعات الإسلامية عند أستاذ خاص، هي مش أستاذ اللي قال لك الفقه على كل المذاهب ولا على مذهب واحد من كذا، لكن الفرائض عندها أستاذها الخاص، لأنها مسائل عملية دقيقة. نحاول إن شاء الله نعود إلى موضوع الفرائض بداية السنة بعد الجاية ربما، لأن ما كملناش سجود السنة وما بدنا نجبل شوي. يعني الإنسان أحيانا معناه في الجيل الذي فارغ من يخاطب السواء، والوقت ضيق. أنت تعلمون بعد الأذان ما يبقى شيء، ولذلك يسخن ويقول ما عنده، يفاجأ بأن الوقت انتهى. فإن شاء الله بالنسبة للدروس هذه 3 أيام أظن الجمعة والسبت والأحد، نسأل كده نبكر شوي ونقول قبل الأذان ربع ساعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا وأن يفقهنا في الدين ويجعلنا من العاملين به. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.